السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب جماعة انتوا تكونوا بخير وبصحة وسعادة وراحة بال. النهارده بقى كل سنة وانتوا طيبين. الشتاء ظهر بقى والمطر والدنيا ظبطتنا النهارده. بس المهم بقى قبل ما نكمل كلامنا، اللي ما اشتركش في قناتنا يشترك. عايزين لايكات كتير، عايزين بقى تشجعونا باذن الله رب العالمين. النهارده يا جماعه يلا نعمل من الكيلو 2 كيلو. يعني ايه يا بنتي يا بطه تعملي من الكيلو 2 كيلو؟ هقول لك. بصوا، شايفين الطبق ده؟ تتخيلوا ده في قد ايه؟ والله في كيلو فول. بصوا ده، خليه قرن فلفل ياكله. بصوا ده كيلو فول. تتخيلوا ان ده كله كيلو فول؟ بصوا بصوا بصوا، اقسم بالله لو وزنتيه هيطلع اكتر من 2 كيلو. هقول لك ليه انا عملت كده. الكيلو الفول ده نقعته من بالليل. بصوا بقى قد ايه. اقسم بالله اكتر من 2 كيلو. تنقعيه ينفش كده، تبقي بدل ما تحطي كيلو حطيتي 2 كيلو ونص. انا لو وزنتهم لكم على الميزان، بس انا للاسف لسه ما جبتش الميزان، هيطلعوا معاكم 2 كيلو ونص على الاقل. اقسم بالله ما قادره اشيل، والله ما قادره اشيل. ايه فايده ان انا انقعه؟ فايده ان انا انقعه لما ياكلوه هينفش بطنهم بسرعه ويغذيهم، وابقى اكلت كميه كبيره. زائد ليه بقى انا جايبه فول؟ طب هقول لكم الاول قبل ما نكمل. ده القمح. بصوا ده كيلو قمح. لا ده مش كيلو قمح، ده اكتر من يعني كده. دخل، بصوا الله اكبر، دخل في ال2 كيلو قمح. بصوا بصوا اهو، دخل في ال2 كيلو قمح. بصوا الاتنين عاملين ازاي اهو. تتخيلوا ده كده الفول نفش من بالليل. الكيلو كانوا حبه قد كده كده اهو. بصوا نفش وبقى عامل ازاي كده. يبقى انا هاكلهم ضعف ما كنت هاكلهم. يعني انا لو كنت هحط كيلو الفول وهو ناشف وهو لسه ما نقعتوش، يبقى احط على الاقل 3 كيلو فول. لكن انا كده احط كيلو الفول كاني حطيت 3 كيلو فول. بصوا اهي. طب ليه بقى انا بقى هبتدي احط فول الايام دي؟ لان الفول اصل الفول دلوقتي هم بصوا اسم الله اكبر اهو كبروا. انا بقى عايزه اربي لحمه اكتر. اعمل ايه؟ هعمل اللي انا بعمله دلوقتي. بصوا بقى، بصوا 3 كيلو فول والله العظيم ما قادره اشيله. بصوا واحط كمان عليهم ايه، ادلعهم بقى حبه رده. بصوا انا ايه بقى جايبه من الاخر رده اهي. بصوا بصوا الاكله دي، بصوا الاكله دي. بصوا بالله عليكم ده كيلو فول، بالله عليكم ده كيلو فول اهو. ده كده بقى 3 كيلو فول. بصوا بالله عليكم ده كيلو فول اهو، والله العظيم ده كان كيلو فول. بصوا بقى قد ايه، بصوا بقى قد ايه. كلهم هياكلوا ويتبسطوا بقى، كل طيوري هتاكل وتتبسط. بصوا حبه الفول ده. طب ليه يا بنتي يا بطه انت ما كنتيش بتحطي فول الاول؟ اول ما جبت البط هقول لك الفول يخليهم ياكلوا بعض. لا الفول لما تحطيه بقى قرب ما هي البطايه اسم الله اكبر كده، ما يغركيش انها كده سمتشيلها تقيله. ولما نيجي نذبحها هوزنها لكم ما نيجي نذبحها، عشان اقول لكم ان هي في خلال مده قد ايه بقت قد ايه بالظبط بما يرضي الله. بصوا بقى الفول، الفول ده من الحاجات بقى اللي هتخليهم ايه، اللحم بقى يحمر وتنفش بقى وتملى لحم. وحتى كمان لما تيجي تذبحيها تقوم ترشها ايه على السريع، ما تحسيش بحاجه كده. انا وفرت النهارده، حطيت كيلو، جايباه كيلو فول خليته 3 كيلو. بصوا بقى ايه رايكم؟ بس انا بقى احط لهم على وسع عشان هم ايه يعرفوا ياكلوا. تعالوا بصوا بالله عليكم اهو بما يرضي الله. بصوا قد ايه ده كيلو فول اهو، ده 3 كيلو فول. حط عليهم بقى كمان حبه الرده دولت يخلصوا. بصوا بقى حط حبه الرده دول كمان. ده انا كده ايه الاكله دي كده معاهم هم لبكره بقى. بصوا ليه بقى الرده؟ الرده دي كاني اكلت عيش. يلا بقى اللي مكمل معانا في فيديوهاتنا يشترك فيها بقى، وما ينساش يعمل لايكات كده ويفعل لنا زر الجرس، خلي فيديوهاتنا تكبر وان شاء الله كده نكبر معاكم. وانتوا بصراحه ربنا الواحد لما بيتكلم معاكم بيحس بالسعاده وبالراحه، وانتوا اهلي ربنا يعزكم ان شاء الله. ايه رايكم بقى؟ بصوا الكيلو عملت منه 3 كيلو. كيلو تعمل منه 3 كيلو.
جيبي كيلو الفول من بالليل، انقعيه في الميه، حطيه كده في طبق وقومي نقعاه في الميه بتقعديني ليه؟ وتفرجي بقى من الاخر. فراخ هتاكل، بط هياكل، كل هياكل، هيبقى زي الفل. هتملى بقى معاكي لحم وتيجي تاكلي، بصي هتبقى البطايه بقى اسم الله لحمها احمر. ده اللي انا كنت عايزه اقوله لكم، ان احنا ممكن نعمل بين الكيلو 3 كيلو. جربي كده وبما يرضي الله قولي لي انت اللي انا بقوله صح ولا لا. جربي كده بما يرضي الله. شوفي كده، بصي بقى البط هياكل، فراخ هتاكل، والفراخ بقى كمان تاكليها فول اسم الله الله اكبر. هتبصي تلاقيها الفرخه بقت 2 معاكي كده. يبقى انا بوفر كده، يبقى انا روحوا بس هناك كده، روحوا هناك كده، انتوا لازقين فيا ليه كده؟ اهو اهو بصوا، اصل انا مشبعهم مش جعانين. المشكله النهارده ان هم مش جعانين قوي يعني، مأكلاهم من بالليل وحاطه لهم بصوا ايه بقى، خيار وقشر برتقان، وحاطه لهم كل حاجه ما اقولكوش يعني. ايه رايكم بقى في الوصفه دي؟ لما تيجي تحطي الكيلو وعايزاه يضرب معاكي 3 كيلو، اعملي الوصفه اللي بقولك عليها دي. جيبي كيلو الفول من بالليل وانقعيه، اقسم بالله هتوزنيه بالميزان تاني يوم اللي لقيتيه اقل من كده اتحداك. ايه رايكم بقى كده؟ تبقى احنا بقى ايه، ضحكنا على الطيور والطيور ما ضحكتش علينا. هتاكل بقى زي ما هي عايزه. بصي هم عشان خدوا على ايه، بص اقول لكم على حاجه، انتوا عارفين اللي هم لازقين فيا، خدوا على الطريقه دي. بصوا بقى القمح خدوا، بصوا ان انا اعمل كده. طب اعمل ايه انا؟ هم خدوا على ان انا اكلوا. على فكره دي حاجه حلوه قوي، اللي بصوا هم خدوا للاسف على الحركه دي. واحط ايدي كده كده اهو واحط فيها الحاجه يقوموا واكلين. وبعدين بصراحه ربنا بحس بالمتعه كده، احس ان انا عملت حاجه. ايه رايكم بقى في الوصفه دي؟ اعمل من الكيلو 3 كيلو وقولي لي اذا كنت انا صح ولا لا، ولا بضحك عليكي. جربي النهارده الكيلو وانقعيه في الميه لحد بكره وشوفوا هيضرب معاكي قد ايه على الميزان. والله يعدي 3 كيلو. وهبصي كلهم الكيلو ده بقى باذنك يا رب، باذنك يا رب ياكلوا فيه النهارده طول النهار لحد بكره، وابقى كده ايه خلصت منهم بكيلو. ايه رايكم بقى؟ ولسه بقى لما انزل عند الخضري بقى واظبطهم وزيطهم النهارده، هجيب لهم ايه الخضار كمان، لان الخضار من الحاجات الحلوه قوي. احنا عايزين بقى يا جماعه في الجو الشتا ده نحسن طيورنا كويس، نظبط حالنا، لان الجو ده على قد ما هو حلو جدا. خلي بالكم في التربيه، يعني التربيه حلوه جدا في التوقيت اللي احنا فيه ده. يعني عندك 10 و11 و12 و1 و2، بس في شهر 1 هنقول ايه التحذيرات اللي احنا ما نعملهاش. ونخلي بالنا من الطيور بتاعتنا. خلوا بالكم ان الفترة دي مهمة، بس في تحسينات مهمة جدا لازم نعملها للطيور بتاعتنا علشان نخلي بالنا من تقلبات الجو. الجو قلب النهاردة فجأة، ودي حاجة ممكن تضر طيورنا، فازاي نهتم بيهم؟ يبقى شفتوا من الكيلو الفول عملت ايه، بس رجاء الناس اللي متابعاني يعملوه، يجربوا كده، يجيبوا كيلو الفول وينقعوه تاني يوم ويوزنوه على الميزان ويقولوا كلامي صح ولا لا. اما بقى كيلو العلف، بصوا تملي الارض خير كده. بصي كيلو القمح، اقسم بالله كيلو القمح اللي انا جايباه ما بقاش كيلو، والله ما بقى كيلو. انا عايزه بقى اقول لكم عشان انا حلفت، جربوا كده وقولوا لي ده بقى قد ايه بالظبط. كيلو بصوا اقسم بالله ما قادره اشيله، في حين ان انت لما بتجيبي حاجه كيلو بتبقي شايلاها ايه زي الصاروخ، لا ده تقيل. ايه رايكم بقى في الوصفه دي؟ وايه رايكم بقى في الطريقه دي؟ ونكبر طيورنا ازاي، وناكلهم بحاجه بسيطه ومن غير ما نحس ان احنا اتكلفنا كتير. قشطه. اعملوا الحركه اللي بقول لكم عليها دي. حطي من الكيلو خليه يضرب معاكي 3 كيلو. اتحداكي ما كنت هتحبي التربيه حتى لو هتربي في البلكونه بتاعتك. وبصي كلهم اسم الله الله اكبر هياكلوا، كل دولت بقى هياكلوا النهارده الكيلو اللي هو بقى 3 كيلو. ايه رايكم بقى في الوصفه السحريه دي؟ انا بعملها خدعه بقى، انتوا هتضحكوا عليا وتاكلوا كتير، لا انا هاكلكم كتير من غير ما ادفع كتير. واتمنى بقى ان انتوا تشجعوني وتشتركوا في قناتي، ويا ريت بالله عليكم تجربوا الوصفه ديت.
حطي الكيلو انقعيه، شوف هيضرب معاكي 3 كيلو ولا لا. واتمنى بقى ما تنسوش اشتراكاتكم ولايكاتكم، ويلا بقى عندنا فيديوهات كتير ان شاء الله تعجبكم. وربنا يبارك يا رب يا رب يا رب، يبارك في عمركم وفي صحتكم ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.